أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن 4 عربيات شيفروليه دبابة مستعملين للبيع في مصر. ده هيكون موضوعنا النهاردة، ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا نتوكل على الله ونقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2012. العربية فيها جميع الكماليات، العربية فيها تكييف وباور، والعربية فيها زجاج كهرباء، العربية فيها كاوتش وبطارية جديد، العربية رشة بره النظافة فقط، العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2012. سعر العربية 190,000 جنيه. سعر العربية 190,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 403 5686. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 403 5686. وللعلم العربية فيها رخصة لشهر 7/2020. هنقول لحضراتكم دلوقتي على عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011. العربية مرور بالقاس، ده أهلية. العربية فيها رخصة لشهر 9/2020. العربية فابريكا بره وجوه. العربية باور. العربية المكنة بتاعتها بحالة ممتازة ومفيش أي توكيلات، يعني البيع من المالك مباشرة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011. سعر العربية 187,000 جنيه. سعر العربية 187,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 53 25 51. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 01000 53 25 51. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2007. العربية مرور بالقاس. العربية فيها رخصة لشهر 6/2020. العربية فابريكا بره وجوه. العربية فيها كاوتش جديد لسه راكب من 15 يوم. العربية فيها كمان بطارية جديدة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2007. سعر العربية 145,000 جنيه. سعر العربية 145,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 294 68 425. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 294 68 425. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015. العربية فيها عداد شرعي 130,000 كيلو. العربية بحالة فابريكا من الداخل وأيضا من الخارج بدون أي دهانات. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015. سعر العربية 225,000 جنيه. سعر العربية 225,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 256 18 524. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 256 18 524. موضوعنا النهارده خلص. استنونا في مواضيع جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب، قناه عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس عشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.